السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ وياكم صادق العراقي، وهذا يعني بيتي وتطورنا خوش تطويرات حتى نبدأ خبيز. وهاي رمضان كريم يا شباب، لكم رمضان كريم، بس مو عندنا بماينكرافت، ما راح نركض ابد ابد ابد. تك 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 تك. يلا خلينا نحولها على الجوال، يعني فد شي بسيط. حسين، انت لسه ما مصور؟ لا. ليش ما تصور؟ شباب هذا كرسي، وهذا كرسي، كراسي خوش شو اللحم يا شباب. عندنا 13 وحدة. لا ما نركض، ما لا تنسى صادق، رمضان علينا كريم. هيك يعني في الترتيبات نشوف البيت حلو قدام، مو حلو؟ لا والله حلو، والله رهيب. تعال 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 تعال، ضربة واحدة يموت. أجهز يعني للعشاء. أيوة ما طلع شي. لا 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 والله جعنا، ما راح نركض بعد. خلينا نجلس هنا من البيت نباوع في الليل. يعني ماينكرافت طويل فهيك اكرهه. خلينا اجهز اليوم للعشاء، اجهز يعني لحم، كل شي اجهز. انا لازم روحي على غدا، راح اسوي صندوق رمضان، صندوق اسمه صندوق اكل رمضان. هذا هو خاص رمضان. وين راح احطه؟ هذا هنا، يعني هنا ما يحط، لكن مساحة البيت. راح احط يا شباب علمود رمضان. يا شباب انا جوعان وبدي افطر، بس يقول حرام ولو هي لعبة مخرج سيدهم خيرة. يا شباب واحد وين احط صندوق؟ راح احطه، راح اكسر هاي. لا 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 نرجع نرجع رجع. يلا انا راح اكسر هاي حتى يصير صندوق رمضان كبير كافي. وهذا هو صندوق رمضان العفو. هي هي واحدة وبعد صندوق، والله صندوق رمضان مملوء أكل اليوم، لأن راح آكل هواي. بس خل أجوع، خل أجوع، خل أجوع. جعت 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 جوع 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 جوع. شنو هذا ما يدوخ؟ يلا جوع جوع جوع. لا تلعب، أنا دخلت يا شباب. والله ثغرة. نمشي يصير أكنه. هذا هو الصندوق اللي يعني سويته حتى رمضان. اي بوتيت عندنا، كل شي عندنا، حتى تفاح عندنا، بس قال لي قبل ما راح احط بوتيته. لسه. اوه والله صندوق رمضان مملوء اكل مود رمضان. والله حلو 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 منك رمضان. رمضان بعد يوبي ترسته جوعان والله حيل اني، حتى بطني فارغة. ذني انا احضمهن، يعني انا خلصت من صندوق رمضان. راح استمر تقريبا شهر، راح يأذن يعني ماينكرافت. واليوم يعني يلا لا خله جوع بعد، خله جوع بعد، خله جوع بعد. شباب رمضان تحت رمضان ماينكرافت تحت مالتنا اللي يخلص اذان يلا نكمل. بعد دقيقة يخلص اذان. انا جوعان يا والله جوعان شباب. رمضان شي خلصنا منه تقريبا، راح استمر شهر رمضان، شهر ماينكرافت. الله اكبر الله اكبر. شباب اقطع الفيديو وارجع لكم على ما يأذن اذان طويل. رجعت لكم يا شباب بعد قطعت الفيديو بس ما خليته. الله اكبر الله اكبر، اشهد ان محمدا يعني اذانهم شباب لابق. اشهد ان محمدا رسول الله، اشهد ان محمدا رسول الله، واشهد ان علي امير المؤمنين ولا تطبنا طارنا بالحق حجة الله على صلاة، حي على الفلاح، حي على خير العمل، حي على خير العمل، قد قامت الصلاة. يلا بدأ اجمع يا اخويا واكل. والله جوعان حيل يا شباب. تفاح اريد تفاح. خليني استرجع الاغراض اللي عندي. يلا رجع رجع. اي خليني اكل. والله جوعان. ايش بيك تضحك يا ابويا؟ كمل كمل. شبعت والله يا شباب. ها شنو هاي؟ ما توخر ما توخر. يلا شباب شبعنا من الاكل وترسنا حثولنا. خلينا ننام ندف راسنا وننام يا شباب. جاش عندنا بعد؟ لا لا ما عندنا. يلا شباب شكرا القناة، اتمنى تشاركون قناتي وقناة حسنين العراقي وعبد الله العراقي. اقطع الفيديو شباب وارجع. رجعت لكم يا شباب بعد انقطعت الفيديو. يلا شباب وصلنا لنهاية الفيديو. اتمنى تشتركون بقناتي وقناة حسنين العراقي وعبد الله العراقي. مع السلامة. باكر اصور حلقة يعني. مع السلامة يا شباب. I love you.